ايش رادوا منك؟ خويا ذولا اجوني رادوا مني زواج متعة للباكستاني، عندهم مشروع ومشوا على المنطقة كلها مو بس أنا. قالوا خواتك ذني كلهن وياك فلانة وفلانة وفلانة. شنو السالفة؟ قال أنت رجلك مو يمك 40 يوم، لذلك يحق لك تتزوجين متعة من الأخوة ذول الباكستان وأخيار الناس، ناس نعرفهم وإحنا كفيلين بهم. ما يصير هيك الشغلة، أنا مرة متزوجة، شو هذا اللي يروح ويتردد علي؟ استغل نفوذه وهددني، قال لي إذا ما تقبلين بهاي الشغلة ما تبقين بالمنطقة، هاي المنطقة إلنا. ليش ماكو حكومة، ماكو ناس؟ وأنا بيد قوة لملمته، هذا قوة سويته والله العظيم. وقايضني عليه وقال لي شوفي ما تبقين هنا، وهددني بطريقة ومع الأسف نفذها. وأني هسه متهجولة بالبيوت، علي القى قبض من قبل السلطات، ما أعرف الجرم اللي عندي شو مسوية ما أدري. أخاف أروح أتقدم وأحكي هاي الحكاية، أخاف يدبوني سجن، وهو هذا مرتب لي مؤامرة. يضغطون علينا بشروط غير طبيعية، يعني جاي يضغطون علي على بناتي، يقول لي تعي بناتك، بيعي بناتك باكستانيين، انت مرة مطلوبة وما عندك، تعي بيعي بناتك على مو شنو احنا نوفي دينك ونبني لك ونقعدك. وجاي يجبرني يقول لي عوفي رجلك، رجال كبير السن ومريض، يقول لي تعي طلقي من رجلك وتعاي احنا نعقد عليك.